نشوفوا دابا les différents scénarios اللي ممكن يكونوا عندي في هاد les trois éléments اللي هما le fonds de roulement, le BFR et la trésorerie nette. Donc le premier scénario يقدر يكونوا عندي ثلاثة بهم positif. Donc نحاولوا نمثلوا graphiquement هاد la situation. Donc ملي تنقول un fonds de roulement positif معنيتها le financement permanent كبر من l'actif immobilisé. ملي تنقول un BFR positif معنيتها l'actif circulant كبر من le passif circulant. وبالنسبه لا trésorerie nette غادي تكون عندي positif يعني غادي تكون عندي une trésorerie active. Donc في هذا le cas l'entreprise présente un équilibre financier. C'est normal حيتاش قلنا باش يكون عندك un équilibre financier خاص بعدا على الاقل les ressources stables doivent couvrir les emplois stables. وهذا الشيء اللي عندي في هذا le cas. قلنا car son fonds de roulement est positif et couvre la totalité du besoin en fonds de roulement. Donc هنا قلنا عندي un fonds de roulement اللي هو la différence بين le financement permanent et l'actif immobilisé. وإلا شفنا هنا بين l'actif circulant ou le passif circulant عندي un besoin. Donc هاد les ressources اللي شايطين كوفراو ليا هاد le besoin اللي كان عندي وزيادة على هاد الشيء وفر ليا une trésorerie active. Donc هاد la situation elle présente un équilibre financier de l'entreprise. L'entreprise غادي تخدم مرتاح. وهاد la situation نقدروا نعتبروها une situation de sous-emploi des capitaux. علاش؟ حيتاش tout simplement عندك هنا شي فلوس محطوطين غير في لا تريزوري وانت ما داير بهم حتى حاجه. دونك هنا كنقول عندي ان ارجون كي دور، يعني عندي الفلوس غير محطوطين غير ناعسين ما كدير بهم حتى حاجه. دونك هنا غادي نسميها une situation de sous-emploi، يعني ما كتستعملش كاع الموارد ديالك. دونك هنا باش غادي ننصحوا لونتربريز انها دير ان بلاسمون دارجون، يعني دوك الفلوس اللي عندها في لا تريزوري تحاول دير ليهم ان بلاسمون ولا تستثمرهم في شي حاجه اخرى. نشوفوا لو دوزيام سيناريو. ملي تيكون عندي لو فون دو رولمون بوزيتيف، لو بوزوان اون فون دو رولمون بوزيتيف اي لا تريزوري نيت نيجاتيف. دونك لا بريزونطاسيون ديال هاد لا سيتوياسيون غادي يكون على هاد الشكل. دونك عندي ان فون دو رولمون بوزيتيف معنيتها لو فينونسمون بيرمانون كبر من لاكتيف ايموبيليزي. عندي ان بي اف ار بوزيتيف معنيتها لاكتيف سيركيلون كبر من لو باسيف سيركيلون. ولكن عندي تريزوري نيت نيجاتيف يعني تريزوري باسيف. دونك هنا شنو كنلاحظوا؟ اول حاجه l'entreprise est en équilibre financier, c'est normal حيتاش باش نهضر على ان équilibre financier كنشوف لي ressources stables واش كيقدروا يفينونسيو ليا لي زومبلوا ستابل. دونك هنا راه قدرت نفينونسي لي زومبلوا ستابل ونخرج ان فون دو رولمون بوزيتيف. هاد لو فون دو رولمون بوزيتيف يعني هاد الفلوس لي زايدين عندي شنو درت بهم؟ قدرت نخلص بهم بعدا نخلص بهم اون بارتي من لو بوزوان اون فون دو رولمون. حيتاش لو بوزوان اون فون دو رولمون هو الفرق بين لاكتيف سيركيلون وبين لو باسيف سيركيلون. دونك هاد لو بوزوان اون فون دو رولمون بعدا كاينه لا بارتي الاولى راه تخلصات بلو فون دو رولمون، ولكن هاد لو فون دو رولمون ما قدرش يخلص ليا كاع هاد لو بوزوان. داكشي علاش لا ديفيرونس اللي ما قدرش يفينونسيها ليا هاد لو فون دو رولمون باش غادي نفينونسيها بدي كونكور بانكار، يعني غادي نمشي لا تريزوري باسيف، يعني غادي نمشي ناخذ دي كريدي بانكار ا كور تيرم. دونك الا قرينا هنا غادي نشوفوا بلي l'entreprise est en équilibre financier mais l'excédent du fonds de roulement ne couvre pas les besoins d'exploitation, ce qui la pousse à recourir au concours bancaire de trésorerie. Donc هاد لا سيتوياسيون ماشي غراف، ولكن غادي خصنا نحاولوا نلقاو حل هاد لا تريزوري باسيف. ما نحاولوش نبداو نشدو دي كونكور بانكير ا شاك فوا باش نبداو نخلصوا هاد لو بوزوان اون فون دو رولمون. علاش؟ حيتاش لي كونكور بانكير ا كور تيرم ils sont coûteux، كيكون مكلفين، كيكون لو طو دانتيري طالع، و ا شاك فوا انت الا كتعاود هاد العمليه راه تقدر طيح في لي ليكيديتي دو لونتربريز. نشوفوا لو troisième سيناريو اللي غادي يكون عندي لو فون دو رولمون بوزيتيف، لو بي اف ار نيجاتيف et la trésorerie nette positive. Donc نشوفوا la présentation graphique ديالها كتكون. دونك هنا عندي un fonds de roulement positif معنيتها le financement permanent كبر من l'actif immobilisé. le BFR négatif معنيتها l'actif circulant صغر من le passif circulant hors trésorerie. automatiquement غادي تكون عندي une trésorerie nette positive. Donc هذه situation مخيرة pour l'entreprise. علاش؟ il s'agit d'une situation favorable car le fonds de roulement est positif. أول حاجة عندي un équilibre financier حيتاش le financement permanent il couvre la totalité de l'actif immobilisé et dégage un excédent. L'entreprise
dégage des ressources au niveau des fonds de roulement qui couvrent le BFR. Il y a un excédent de trésorerie confortable qui permet de procéder à des placements de trésorerie. وبالنسبة le BFR عندي un BFR négatif يعني عندي عاوتاني un excédent en fonds de roulement يعني هاد le fonds de roulement et l'excédent en fonds de roulement اولا نسميه le BFR négatif بجوجهم غادي نديرهم في la trésorerie active و l'entreprise باش ما تخليش هاد الفلوس اللي في la trésorerie ناعسين غادي خصها دير des placements de trésorerie. Deuxième tabelle, le quatrième scénario. Le fonds de roulement négatif, le BFR positif, la trésorerie nette négative. Donc, هنا تيبان بلي le fonds de roulement négatif حيتاش le financement permanent صغر من l'actif immobilisé, le BFR positif حيتاش l'actif circulant hors trésorerie كبر من le passif circulant hors trésorerie, automatiquement غادي تكون عندي une trésorerie passive. Donc هنا عندي une situation de déséquilibre pour l'entreprise. علاش حيتاش لي ressources stables ما قدروش انهم يفينونسيو ليا لا توتاليتي ديال لومبلوا ستابل. دونك هنا عندي ديجا ان بوزوان باش انني نقدر نفينونسي لاكتيف ايموبيليزي وحتى في ليكسبلوطاسيون عندي ان بوزوان. دونك عندي بوزوان هنا وعندي بوزوان هنا. دونك هاد لي دو بوزوان باش قدرت انني نفينونسيهم مشيت فينونسيتهم بلا تريزوري باسيف وقلنا فينونسيت واحد لا بارتي à long terme فينونسيت هاد لو كور تيرم اوتوماتيكمون هنا راه غادي نطيح في ان بروبليم دو ليكيديتي. زائد ان قلنا بالنسبه لهاد لي كونكور بونكار ا كور تيرم كيكون لو كو ديالهم طالع دونك غادي نزيد ناغرافي لا سيتوياسيون. دونك هنا قلنا لي انفستيسمون دو لونتربريز ne sont pas couverts par son financement permanent حيتاش باقا هاد لا بارتي ما خلصهاش لينا لو financement permanent. Sa situation est aggravée par un BFR positif. Donc ما بقاوش خاصنا غير هاد الفلوس غادي نزيدو هاد لو BFR positif pour faire face à ce déficit. L'entreprise fait appel à des concours bancaires. Donc هنا l'entreprise راه كاينه في un déséquilibre financier غادي خصها تعاود دير لا restructuration ديال لو بيلون ديالها. مثلا تمشي تزيد من لي زومبران ا لون تيرم باش تكبر من هاد لو فينانسمون بيرمانون ولا دير مثلا اون اوغمونطاسيون دو كابيتال تعيط لي زاكسيونير وتقول لهم خصنا نزيدو في لو كابيتال باش ما نطيحوش في شي بروبليم ديال لي ليكيديتي دو لونتربريز. دونك لو سيناريو سويفون هو ملي يكون عندي ان فون دو رولمون نيجاتيف ان BFR نيجاتيف اي اون تريزوري نيت بوزيتيف. دونك لا بريزونطاسيون غادي تكون على هذا الشكل. دونك هنا عندي ان فون دو رولمون نيجاتيف عندي ان besoin en fond de roulement négatif يعني l'actif circulant hors trésorerie صغر من le passif circulant hors trésorerie وعندي un trésorerie actif. Donc هذه هي la structure ديال les entreprises de grande distribution اللي كنت دويت لكم عليها في الاول ديال لا فيديو. بالنسبه les entreprises de grande distribution ديما كيكون عندهم un BFR négatif معنيتها l'actif circulant ديالهم كيكون صغر le passif circulant. Le passif circulant كيكون كبير حيتاش هاد لي زونتربريز كيكون عندهم واحد الثقل كبير بارابور لي فورنيسور كيفرضوا على لي فورنيسور انهم يعطيوهم دي ديلي دو ريغلومون كبار. مثلا يقول ان فورنيسور انا اعطيني 3 شهور باش نرد لك فلوسك. وبالنسبه لاكتيف سيركيلون فانا داك لو ستوك راه كنكون ديجا واخدو بالكريدي وبالنسبه لي كريونس كليون ما كيكونش عندي حيتاش كاع لي كليون تيخلصوا كاش في لاكاس. اوتوماتيكمون هنا ديما كيكون عندي ان BFR نيجاتيف. دونك هاد لو BFR نيجاتيف اللي هو بالنسبه ليا اون ريسورس اشنو غادي ندير غادي نمشي نفينونسي به اون بارتي ديال لاكتيف ايموبيليزي اللي ما قدروش يفينونسيوها ليا لي ريسورس ستابل دو بلس كاتشيط ليا واحد البركه كنديرها في لا تريزوري اكتيف. دونك هنا كنلاحظوا ان هاد لي زونتربريز دو غراند ديستريبيسيون واخا تيديروا مثلا استثمارات هاد لاكتيف ايموبيليزي راه تيديروا غير الفلوس ديال لي دات ا كور تيرم يعني ما كيديروا لا اوغمونطاسيون دو كابيتال ما كيديروا دي زومبران بونكير يعني كيكونوا غير خدامين فلوس الناس وصافي. وحتى بالنسبه لهاد لا تريزوري اكتيف ما تيبقاوش في هاد لي زونتربريز دو غراند ديستريبيسيون ديما كيطلعوا لا سوسيتي مير اللي هي لو هولدينغ. غالبا كتلقى هاد لي زونتربريز كيكونوا تابعين لي هولدينغ. دونك هاد ليكسيدون ديال لا تريزوري ديالهم كيطلع نيشان لا سوسيتي مير وهي كتعاود تشد دوك الفلوس وتتفرقهم على لي فيليال ديالها وتيخدموا بها. مثلا مرجان غادي تلقاها تابعه لايسيني اللي كانت من قبل لونا يعني كاع داك ليكسيدون دو تريزوري ديالها كيطلع لا سوسيتي وتيمشيو يخدموا بها في شركات وحدين اخرين اللي تابعين نفس الهولدينغ. الا شفنا عاوتاني اسواق السلام فهو تابع لينا هولدينغ
وهذا l'excédent de trésorerie كيطلع للهولدينغ دونك هاد الفلوس كيشدهم الجروب وكيعاود يخدم بهم شي شركات اللي تابعين لو ميم جروب مثلا شركات ديال l'immobilier. Donc la partie de l'actif immobilisé اللي هي هذه non couverte par le financement permanent est comblée par les ressources à court terme engendrées par l'excédent du BFR. Donc هادشي اللي كنا قلنا. Le dernier scénario هو ملي يكون عندي un fonds de roulement négatif, un BFR négatif et une trésorerie nette négative. Donc la représentation غادي تكون على هذا الشكل. Donc le financement permanent il a كان صغر من l'actif immobilisé غادي يكون عندي un fonds de roulement négatif. L'actif circulant il a كان صغر من le passif circulant غادي يكون عندي un BFR négatif. Automatiquement غادي تبقى لي هنا une trésorerie passive. Donc هنا إلا مشيت l'exploitation غادي يلقى بلي لو باسيف سيركيلون كبر من لاكتيف سيركيلون دونك هادي مزيانه دونك عندي ان بي اف ار نيجاتيف يعني عندي واحد لا ريسورس سوبليمونتير ديك لا ريسورس سوبليمونتير شنو درت بها حاولت انني نفينونسي بها هاد لا بارتي من لاكتيف ايموبيليزي حيتاش لو فينونسمون بيرمانون ما قدرش يفينونسي كلشي لو فينونسمون بيرمانون يلا قدر يفينونسي لينا هاد لا بارتي دونك لو بي اف ار تكلف لينا بهاد لا بارتي ولكن بقات لينا هاد لا بارتي اللي ما تفينونساتش من لاكتيف ايموبيليزي غادي نفينونسيها باش غادي نفينونسيها بلا تريزوري باسيف يعني ضروري غادي نمشي ناخذ دي كريدي بانكار à court terme. Donc l'entreprise n'est pas en mesure de financer ses investissements en totalité. La partie de l'actif immobilisé non couverte par le financement permanent est comblée par l'excédent en fonds de roulement et par les concours bancaires. Donc هادشي اللي قلنا في هاد l'explication وهنا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال هاد لا سيونس et à la prochaine.